se retrouve pour une nouvelle vidéo qui mèche souffle le tir. On se retrouve en fait pour un mini haul BIM. Alors مرة وقيلة وصلني هاد القدر من لي ميساج ديال انه هايله تيستي لينا بيم لي برودوي بيم دونك جاب الله en fait la grande coïncidence c'est que في البلاصه فين انا ساكنه في فاس في البلاصه فين انا جالسه تحت الدار كاين بيم دونك كي جابوا دوك لي برودوي اللي كيجيبوا هكا كل شهر مشيت انا الاولى جي بري كيلكو بتي تروك واخا صراحه ما لقيتش ان شوا اللي كبير مي au moins j'ai pu prendre quelques produits pour vous en parler, pour vous dire les prix, باش نقول لكم الرأي ديالي على هاد لي برودوي حيت خديتهم il y a quelques jours de cela donc j'ai eu le temps de les tester. كاين un seul produit que j'ai pas testé mais voilà نديروا لكم quand même. Donc voilà, j'espère que هاد لا فيديو تعجبكم. si c'est le cas ما تنساوش تخليو لي واحد اللايك هي لتحت واشتركوا القناه الا مازال ما شاركتوش ليها. دونك سي بارتي ندوزو لهاد الاول هذا. دونك اول حاجه اللي خديت اللي صراحه عجبتني بزاف هي هاد لي بور لو كور هذا. بلاتي ندير لكم بحال هكا باش يبان لكم. en fait c'est le dupe parfait ديال لي بور لو كور ديال فيكتوريا سيكريت. هذا سميتو لوف بودي ماي بودي لوف ولا ماي لوف بودي. c'est une crème pour les mains et le corps ماليبو ليمون بلوسم. فريمون زوينه بزاف وكترطب البشره لواحد الدرجه. en fait j'adore. عجبتني بزاف. en plus de ça هذيك اللي كنت جبت معايا من فرنسا تقادت ليا دوك خديت هذه فريمون واعره وريحتها فنه ولو بري ايبر ابوردابل. جو بونس هذا il m'a coûté شي 20 درهم وقيله ولا شي 15 درهم. المهم ان تروك دو جور صراحه ما بقاتليش. en fait كنت رديت البال باش نخلي لكم لا فاكتور ونقول لكم لي بري مي ما عرفت فين طارت ما عرفت فين غبرات. دونك فوالا غنحاول ديما نلقى لكم نقول لكم ابوبري لو بري ابروكسيماتيف. المهم هادشي اللي شريت ما فاتش ليا 150 درهم كاع. هادشي اللي غادي نوريكم دابا. ريحتها فنه. دونك فوالا هادي سي اون كريم بور لو كور اي بور لي مان اللي ريحتها تري رافريشيسونت ولي زوينه واللي كترطب البشره. وصراحه انا بريفير نمشي نخسر فلوسي ناخذ 10 من هادو كنمشي ناخذ وحده فيكتوريا سيكريت ولا وحده باث اند بادي وركس ولا وحده يعني نوان ولا فريمون هادي زوينه بزاف. deuxième produit c'est نبقاو في لي سوان هكا بور لو كور. en fait خديت دو ماسك. خديت هذا وهذا. الوغ هذا اللي كتشوفوا en fait c'est un masque من W7. شوفوا هكا تيبان لكم c'est un masque W7. en fait c'est داك لو ماسك شاربون اللي كيكون كحل لي بيلوف اللي كيطير لكم الزغب ولي بوان نوار وكلشي. المهم خديت منهم 5 بقى لي واحد الدواء الواحد اللي بقى صراحه فريمون زوين. فاش كتحلوه فريمون تقدروا تستعملوه شي 3 ولا 4 مرات. انا كندير غير في لا زون ديال النيف ولا زون هنايا ولا زون هنايا حيت فريمون هو اللي كيكون عندي فيهم لي بوان نوار وما كنبغيش ندير في هاد المناطق هادو حيت عندي شي حبيبات وكنخاف لا نيريتيهم. دونك جو بريفير ندير غير في البلايص اللي عندي لي بوان نوار. الصراحه اللي تري افيكاس. هذا داير 15 درهم تري افيكاس. كيما قلت لكم 3 4 فوا تقدروا تستعملوه الا سديتو مزيان الا عاودتو سديتوه مزيان. وداكشي انا كندير ليه بحال هكا وكندير ليه قريريزه من الفوق و سيتو فريمون زوين كينقي مزيان. انايا قبل ما نديرو لو كونسيل اللي نقدر نعطيكم هو ديرو ان بان فابور. ما عرفتش سا دي كوم سا بان فابور. المهم كناخذ الماء سخون وكندير راسي بحال هكا كيطلع لي لا فابور فوجي باش تحلوا المسامات وتنديرو باش فاش كنحيدو ان فيت فريمون كينقي ليا المسام من الداخل. دونك هاد الماسك هذا الصراحه الا حداكم شي بيم انا جو بونس ديما كيكون عندهم هذا سيرو جربوه زوين بزاف. 15 درهم راه ماشي بزاف. Le deuxième masque anti-suie اللي عندي هو هذا سي لو سكين لو غارنيي سكين اكتيف. هذا معروف وكنت كنشريه ديما فاش كنت في فرنسا وملي جيت قلبت في مرشان ما لقيتوش قلبت في كارفور ما لقيتوش ولقيتو عند بيم. دونك جو مي سوي دي ناخذو سي لو هيدرابون. هذا en fait c'est un masque qui est hyper hydratant اللي كديروه en fait هو il est imbibé de produits اللي كديروه كتخليوه 15 مينوت. انا كنخليه 30 مينوت كنحيدو فريمون ما بو كتكون بري انتونسيمون كتكون رطبه كتكون فريمون مشرقه. هاد لو ماسك هذا فريمون زوين وداير 20 درهم عند بيم. لو كاتريام تروك اللي خديت من عند بيم ولا فون ديرني تروك هو هكا حيت بيم واسي كيجيبوا لو ميك اب. دونك خديت هاد لاكار هذا من عند ودوك كنت نقول لكم وات نوايل. المهم خديت شي روج على ليكيد مات من عند W7 سي لو ميغا مات ليبس اون كولور. الوغ لا كولور هي بلينغ بلينغ و غادي نسواتشي لكم لا كولور هنايا ندير لكم هنايا فوالا. en fait c'est un bois de rose هكا شويه فريمون زوين و il est très mat و كيبقى بزاف sur les lèvres. دابا j'ai mis un gloss مي فوالا هاهي لا كولور فريمون زوين بزاف. يشبه شويه لا كولور هادي اللي عندي هنايا فريمون كيبقى و il est hyper mat و il n'assèche pas les lèvres و en fait il est pas liquide بحال شي موس. دونك فريمون فاش كديرو il est très agréable
وداير جو بونس شي 35 درهم ولا 25 درهم. المهم ان تروك بحال هكا. كاينين بزاف ديال لي كولور، كاين فريمون دو نيود جوسكو بلو فونسي، كاين دو روج du violet, du marron, du rose plus rose que ça, etc. Vraiment comme une panoplie de couleurs وعندهم le stock. Donc voilà, الا كنتو كتشوفوا هاد لا فيديو هادي تقدروا باش تمشيو لشي بيم تقدروا مازال تلقاوهم. والنصيحه اللي نعطيكم ان فيت فاش تخرج هكا شي جو بونس كاع اليوتيوبرز كيقولوها، مي نعاود نقولها لكم انا اوكا ما عمركم شفتوا هاد الجور دو فيديو. فاش تخرج ان فيت فاش يجي داك لا بيريود في الشهر اللي كيخرجوا فيها لي برودوي، حاولوا تمشيو لشي بيم باغ اكزومبل يجي هكا شي كارتي شعبي، شي كارتي هكا صغير، شي بيم صغير ما كيجيوليش بزاف الناس، تلقاو بلوس دو ستوك وتلقاو فريمون لو شوا وتلقاو ما تشريو. دونك لو تو ديرني تروك اللي شريت سي واحد ان فيت البارح طحت في هاد لا فيديو، وهذا اشريتو غير الصباح دس وعلى ظهري لقيتو. ان فيت شفت واحد لا فيديو الصباح ديال واحد البنت كتهضر اونيكمون عليه، واحد لا يوتيوبر. الا عاود لقيت لا فيديو ديالها غادي نحطها لكم اون بار دانفو، وكتهضر على هاد لو كيت هذا حتى هو من عند بيم. الوغ ان فيت هاد لو كيت هذا سميتو وايت جلو، سي ان كيت اللي فيه اون بروس ا دون و ان دونتيفريز. و apparemment هذا سي لو برودوي نمبر 1 ديال البلانشيمون دونتير ديال لي دونتيفريس ان فيت بلانشيسون ولا بلانشيسور ولا المهم اللي كيبيضوا السنان. قالك ابارامون هذا حسن بزاف من كريس وحسن بزاف من داك السينيال وكاع داكشي، وهذا الي فريمون افيكاس. دونك انا جو نلي با انكور تيستي، غادي نتيستيه ان شاء الله في هاد لي جور كي افنير. وانا جو فوز انفيت ا مو سويف سو انستغرام، انا غنديرو لكم هنايا سيروا تبعوني في الانستغرام ديالي، راني ديما كون جو تيست دو نوفو تروك كنبارطاجيهم لكم تما، وتما كنبارطاجي اكثر من يوتيوب حيت تما ساهل عليا ندير اون ستوري هكايا فاش نكون كنحك سناني ولا فاش نكون بحال حيدت شي ماسك ولا سهل عليا نحط لكم ان فيت مون افي ديريكتومون في لا ستوري على انني ندير اون فيديو على كاع لو برودوي وندير لها المونتاج ونحطها. دونك فوالا سيروا تبعوني في الانستغرام ديالي، راه فريمون كنبارطاجي لكم اغرامت لي تروك. وهذا جي ات دو لو تيستي، انا قبيله عاد خرجت شريته يا 2 زور دابا، و دي اليوم غادي نبدا نستعملو لا بروس ا دون اي لو دونتيفريس. هذا ايما كوتي 45 درهم، كاتبين كوم كينقي كيبيض كيحترم لا جونسيف، نيغيت با لا جونسيف. مهم انا كاع هادشي ان شاء الله غادي نقولو لكم في لا ريفيو ديالي، غادي ندير لكم في ستوري في انستغرام. انا جو في لو تيستي كيلكو جور نشوف واش بان لي شي فرق في سناني. انا اصلا سناني بيضين مي جو في فوا ان فيت كنبغي ان فيت دي فوا كيصفروا ليا فاش كنشرب اتاي ولا قهوه ولا هذا، وكندير واحد لو تريتمون بلانشي ديال البلانشيمون. غادي ندير لكم اون فيديو سبيسيال على السنان ان شاء الله تري بروشينمون. مي كنت باغا ان فيت في بلاصه ما ندير كلها على البلانشيمون كيخسر شويه السنان ان فيت كيدهور شويه لا ماشي نقول لك ان فيت سي ابرازيف و il attaque un peu les mailles ديال لي دون. دونك انا جو مشي دي اوليو نبقى ديما ندير داك لو سوين بلانشيمون شاك فوا، علاش ما ناخذش هكا ان دونتيفريس اللي غنبقى فريمون نحك به سناني 3 4 فوا باغ جور، دو فوا ميم كنحك 5 بقوت لي كنبغي ديما سناني هكا يكونوا بيضين وزوينين. قلت علاش ما ناخذش هكا ان دونتيفريس اللي نجرب، واخا كاع يكون الثمن ديالو غالي شويه سافو لا بين سافو لو كو. وهذا 45 درهم جي انفي دو دير باطل. نجربو صدق هو هذاك، ما صدقش نعاودو نقلبو على اون اوتر التيرناتيف. مي انا كنأكد ونعاود تبعوني في الانستغرام. هادشي اللي كاين، هادو هما فريمون لي تروك اللي لقيت في بيم. مالوغوزمون مكانش عندي الزهر ما بقيتش عرفت لي برودوي، مي جو فو برومي ان شاء الله الا كنت مازال هنايا في المغرب او الا عاوتاني جابو دي برودوي انا اول وحده غادي نصبح لهم عند الناس باكي تحلهم شي عندهم باش ناخذ لكم لو ماكس دو برودوي بور فوز ان بارلي. ديكو جيسبر هاد لا فيديو تكون عجباتكم، رشاجات قليله مي جيسبر تكون كوميم عجباتكم. سي سي الكا كوم توجور n'oubliez pas de me laisser un petit pouce bleu juste en bas, ça fait toujours plaisir, et abonnez-vous à la chaîne YouTube si ce n'est toujours pas fait. Je vous dis à très bientôt Inch'Allah pour une nouvelle vidéo. Je vous fais des énormes bisous. Bye.